السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والمطبخ. النهاردة معنا فيديو جديد عن ألم البطن أثناء الحمل. من الطبيعي جدا أن يؤلمك أسفل بطنك. يطلق على هذا الألم غالبا اسم ألم الأربطة الدائرية. يختلف ألم أسفل البطن عن التقلصات والانقباضات. يتسبب به الشد الذي يصيب العضلات والأربطة التي تساند الرحم. يأتي الشد نتيجة هرمونات الحمل، وربما تشعرين بألم في أسفل البطن عندما تنهضين من السرير أو الكرسي، أو عندما تكحين أو تسعلين، أو حين تخرجين من الحمام بعد الاستحمام. وربما تزداد هذه الحالة لديك عندما ينزل رأس الجنين إلى الحوض في مرحلة لاحقة من الحمل، كما يعتقد أنها أكثر شيوعا في الحمل الثاني أو اللاحق. متى عليك الاتصال بالطبيب؟ اتصلي بطبيبك لو صاحب ألم أسفل البطن وجع حاد أو تقلصات وانقباضات أو نزيف أو ارتفاع في درجة الحرارة أو ارتعاش من البرد أو نزول سائل من المهبل أو ألم عند التبول أو الشعور بأنك على وشك الإغماء. ماذا أفعل لتخفيف ألم البطن لدي؟ اجلسي واسترخي. يجب أن يساعد الجلوس المريح على تخفيف الأعراض. ما لم ينفع معك الجلوس، حاولي الاستراحة على يديك وركبتيك أو الانحناء إلى الأمام فوق ظهر الأريكة أو الكنبة. كما يساعدك التحرك البطيء والسلس من وضعية الجلوس إلى وضعية الاستلقاء، لأنه يمنع عضلاتك بعض الوقت للتأقلم ومساندتك في تغيير وضعيتك. جربي أن تميلي بحوضك إلى الخلف بإنزال ظهرك إلى الأسفل قبل الوقوف. يمكنك استخدام رباط أو حزام مطاطي مصمم خصيصا للحوامل، يساهم في رفع بعض وزن الجنين عن عضلات بطنك. استشيري طبيبك في هذا الأمر واتبعي نصيحته. هل توجد أسباب أخرى لهذه الآلام؟ تحتمل أن تكون ألم أسفل البطن أحيانا علامة ومؤشرا على الإصابة بالتهابات في البول، كما يمكن أن تترافق هذه الحالة مع ارتفاع في درجة الحرارة والشعور بأنك لست على ما يرام، أو الإحساس بالألم عند التبول. زوري طبيبتك ما لم تكوني متأكدة من الأمر. هناك تحليل للبول يتقصى علامات الإصابة بالالتهابات. إذا كنت تشعرين بألم في عظمة العانة أو حولها من الأمام، فقد تكونين مصابة بما يسمى اختلال في وظيفة عظمة العانة أو ألم الحوض، وهي حالة تتعلق بأربطة معينة في الحوض. لو شككت بوجود مثل هذه المشكلة، اتصلي بطبيبتك فورا. في نهاية الفيديو، لو عجبكم يا ريت تدعمونا بلايك وكومنت وشاركوا فيديو مع أصدقائكم، وانتظروا مننا كل جديد في قناتكم قناة الصحة والمطبخ.